Hello Prep 2. Today we will complete lesson 2 which talking about the wave nature of the light. Today we will take light behavior through different medium. النهارده بقى عايزين نعرف لو اللايت عدى في ميديم مختلفة هيبقى اللايت behavior ايه؟ يعني هيبقى البيهيفير بتاعه ايه؟ هيتصرف ازاي؟ قال لي there are 3 media. ميديا يا ولاد هي الجمع بتاع كلمة ميديا الجمع بتاع كلمة ميديا. قال لي number 1 transparent medium, number 2 translucent medium اللي هو ممكن اقدر اقول عليه كمان semi transparent, number 3 opaque medium. قال لي ان انا عندي transparent medium it is a medium which permit most light to pass through. بيقول لي ان احنا عندنا يا ولاد transparent medium it is the medium which permit most light to pass through. يعني انا عندي transparent هيخلي كل اللايت يعدي منه. تمام؟ زي مين؟ زي الكلير جلاس, زي الاير, زي البيور ووتر. translucent medium اللي هو semi transparent medium it is the medium which permit only part of light to pass through and absorb the remaining part. يعني هو هيعمل ايه؟ هيسمح لجزء من اللايت to pass through it but it absorb the remaining part. يعني زي ما هو هيسمح ان في لايت يحصل له passing through it, no it can absorb the remaining part. وده اللي بيخليني اشوف الحاجه من ورا اي حاجه translucent او semi transparent انا شايفه بس مش شايفاها بوضوح. ليه؟ لان في لايت حصل له باس وفي لايت حصل له absorb. قال لي زي مين؟ قال لي زي الفلنت جلاس والتيشو بيبر. الاوبيك medium it is the medium which doesn't permit light to pass through. يعني هو بيقول لي الاوبيك medium ده medium doesn't permit the light to pass through. طب هو يعني ايه جملة doesn't permit؟ يعني it absorb all light. معنى كلمة doesn't permit يعني it absorb all light that falling on it. يعني معنى كده ان انا عندي ان transparent it passing all light wave, translucent it absorb part of it and pass part of it. انما الاوبيك it doesn't permit. تمام؟ يعني مش هتسمح لأي حاجة تعدي, doesn't permit light to pass it through it. طيب يعني it doesn't permit so it absorb all light waves that falling on it. قال لي زي مين؟ زي البلانت ليف, بوكس, فويل بيبر, wood, milk, metals, carton, human skin, black honey. Note, by increasing the thickness of transparent medium, the quantity of light that passing through it decrease. بيقول لي ايه؟ قال لي لو انا مثلا يا ولاد جبت فايل شفاف, الفايل ده مفروض ان هو transparent medium so it permits all light waves that falling on it to pass through it. طيب لو انا قعدت ازود الثيكنس, يعني مثلا بدل ما كان 1 فايل 2 3 4 5 بقوا 12 بقوا 13 بقوا 20, طب انا قاعده بزود الثيكنس. قال لي لو قعدتي تزودي الثيكنس يعني الاماونت اوف لايت تو باس ثرو ات هيقل. طب يعني ايه الاماونت اوف لايت باس ثرو ات يقل؟ يعني معنى كده ان هو هيحصل absorb البارت اوف لايت ويف. ليه؟ لان انت قاعده تزودي الثيكنس. تمام؟ هنا مثلا بيقول لي طب احنا مش بقى بيجي لنا give reason, بس ليه بنقولها؟ علشان مثلا ممكن يجي يجيبها لي في التشوز. بيقول لي the closest pin can be seen clearly before and after placing them in transparent plastic bag. ليه بقدر اشوف المشابك لو انا حطيتها جوه transparent؟ قلنا ليه؟ اقوم قايله له because the transparent allow all light waves that falling on it to pass through. هيسمح لكل اللايت ويف ان هي تخرج منها. طيب ليه لو انا جبت فلنت جلاس حطيت جواه اقلام, ليه بشوف الاقلام اللي جوه مش قوي بس البارت اوف بن اللي انا شايفاه بشوفه كويس؟ ليه يا ولاد؟ لان الجزء اللي فوق ده مفروض ان الميديم اللي موجود فيه اير, والاير انا بعتبره transparent medium so it can permit all light wave to pass through it. انما الجزء اللي من تحت ده فلنت جلاس. طب فلنت جلاس يعني ايه؟ يعني translucent so it allow part of light wave to pass through it
and absorb a part of light. تمام. When a free leaf is placed on a title of book we cannot see it. حطيت leaf، حطيت ورقة شجر. طيب لو انا حطيت ورقة شجر دي opaque، لا مش هقدر اشوف منها. طيب يبقى مفروض ليه هاجي اقوم قايله له because it doesn't permit the light ray to pass through it so it absorb all light ray. تمام. البلاك هاني نفس الكلام، البلاك هاني هيعمل ايه؟ absorb ال all light wave. يعني ايه absorb؟ يعني doesn't permit it to pass through. طيب بيقول لي although water is transparent، مفروض ان الwater transparent we cannot see fish at the bottom of river Nile. ليه مش بقدر اشوف السمك؟ تعالوا كده نفكر. انا لسه قايله ان ممكن الترانسبيرنت ما اشوفش منها كويس. ليه؟ لان انا لسه قايله ان كل لما انا زودت التكنس بتاع الحاجة دي، كل ما زودتي التكنس بتاعها يبقى انا مفروض عندي الاماونت اوف لايت راي passing through it decrease، فده اللي مش بيخليني اشوف السمك كويس. طب لو عندي كرتون ليه مش هقدر اشوف منه؟ because it doesn't permit the light ray to pass through it. what happened دي اللي انا كنت لسه بكلمكم فيها، ان انا عندي بلاستيك فاين قعدت ازود الثيكنس بتاعها، فانا لو زودت الثيكنس يبقى الاماونت اوف لايت rays that passing through it decrease، يعني المفروض ان انا عندي part of light هيحصل له absorb. light travel in a straight line. اثبتوا ازاي ان اللايت travel in a straight line؟ عملوا activity قدروا يثبتوا منها. عندي يا ولاد في figure number A مفروض ان هو جاب كارد والكارد دي فتح فيها holes. الفرق بين figure number 1 و figure number 2 ان figure number 1 خلى الهولز صغيرة، figure number 2 خلى الهولز اكبر شوية. فبيقول لي ان انا عندي figure number 1 الobservation كانت اللايت ray pass through hole in a straight line and the light spot is formed on the card دي. لقيت يا ولاد ان انا عندي ان اللايت ray عدى من كل الهولز اللي انا عملتها في الكارد لغاية لما وصل لاخر كارد. طيب figure number 2 لقيت ان الاريا بتاعت اللايت اللي وصل في كارد دي زاد. ليه زاد؟ لان احنا زودنا السايز بتاع الهول. طيب figure number 3 عمل ايه بقى؟ لا ده خلى كارد بي ما يكونش الهول بتاعته قدام اللايت. قال لي ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ قال لي the light ray cannot pass through the card B so a light spot disappear on the card D. لما انا يا ولاد خليت الكارد بي مش قدام لما انا ما خليتش الهول بتاعت الكارد بي قدام اللايت راي، لقيت ان انا عندي ان الكارد سي ما ظهرش عليه، الكارد دي ما ظهرش عليه. ليه؟ ده اللي اثبت لي فعلا ان اللايت راي بيمشي travel in a straight line. ليه؟ لان هو لو كان عايز يمشي في الهول وبس كان قاعد يمشي زجزاج لغايه لما وصل للهول فيقدر يكمل على كارد سي ودي، بس مش ده اللي حصل. اللي حصل ان انا لما زقيت الكارد فبقى الهول مش قدام اللايت، ما قدرش يظهر ولا على سي ولا على دي. يبقى ده اللي اثبت ان اللايت ويف travel only in a straight line. وكل لما بزود السايز بتاعت الهول كل لما اللايت اللي هيظهر لي هيكون اكتر. طيب number 6 light intensity. قال لي ان انا عندي اللايت انتنستي فيها شبه كتير قوي من الساوند انتنستي. ازاي؟ قال لي ان انا عندي ان اللايت انتنستي decrease كل لما الديستانس increase، ودي برضو قلناها في الساوند ان الساوند انتنستي decrease as the distance between the ear and the sound source increase. هنا نفس القصة، ان انا بقول ان الساوند intensity decrease as the distance between the light source and the surface increase. ليه؟ لان احنا عندنا كل لما الديستانس بتزيد كل لما اللايت intensity decrease. فقال لي ايه في الديفينيشن؟ قال لي it is the quantity of light falling perpendicular to unit area of a surface in 1 second. الديفينيشن مشابه قوي للساوند انتنستي، الفرق ان انا شلت كلمة ساوند وحطيت بدلها كلمة light. Light intensity of a sound decrease as the distance between the surface and the light source increase. يعني معنى كده ان انا عندي inversely proportional بين الديستانس وبين اللايت intensity. طب يا ترى الريليشن هتكون between اللايت intensity والديستانس ولا الانتنستي والسكوير ديستانس؟ تعالوا نشوف.
inverse square law of light. ايه ده نفس اللي خدناه في inverse square law of sound. ده اللي شرحت لكم ان كلمة inverse معناها inversely، وسكوير يعني انا هتعامل مع الديستانس as square not distance. فبيقول لي ان light intensity of a surface is inversely proportional to the square of the distance between the surface and the sound and the source of light. يعني أنا بقول لنفسي إن light intensity is inversely proportional to the square distance between the light source والsurface. تمام؟ يبقى أنا بتعامل بالديستانس بالsquare distance not distance. طيب what happened? The distance between the light source and certain surface is doubled. أنا لسه قايلة إن أنا بتعامل مع distance as a square not distance. طيب يعني معنى كده ايه اللي هيحصل لو الديستانس زادت للدبل؟ يبقى اللايت intensity decrease. طب decrease to ايه؟ quarter. ليه to quarter؟ علشان هي هتبقى half square سوري هتبقى 2 square، فطالما 2 square هتبقى 1 over 2 square، فمعنى كده ان هي تبقى 1 over 4. يبقى انا بقول له ان it decrease to quarter. The distance between the light source and certain surface decreased to half. لو قلل الهاف ايه ده؟ الديستانس قلت للهاف. طالما الديستانس decrease يبقى اكيد الانتنستي increase. طب الديستانس decrease to half، يعني معنى كده ان الانتنستي ايه؟ لا، معنى كده ان الانتنستي increase 4 times. The intensity of light increase 4 times when the distance between the source and wall decrease to half. ليه؟ هقوم قايله له because the light intensity is inversely proportional to the square distance. Because the light intensity is inversely proportional to square distance not distance. ليه؟ according to inverse square law.